خطة العمل أو خطة الأعمال، وهي خارطة الطريق الهامة أمام رائد الأعمال التي يجب أن يعتمد عليها في إنشاء مشروعه باحترافية ونجاح. وهذه الخطة تتضمن عناصر أساسية حتى تكتمل وتكون خطة ناجعة يستفيد منها القارئ ويستفيد منها أيضا رائد الأعمال في التخطيط لعمله ولمشروعه. هذه العناصر هي: أولا الملخص التنفيذي، وهو يعطي لمحات وصور عن خطة عملك، لأنه يظهر في البداية ويهدف الملخص التنفيذي إلى إقناع القراء بأن عملك جدير بالاستحقاق. ثانيا ملخص عن الشركة، وتقدم في هذه الخطوة ملخصا عن الشركة، وتفترض أن القارئ لا يعرف عن شركتك شيئا، وأنه يود معرفة ما هي الشركة وإلى أين تتجه. ثالثا تحليل المنتجات والخدمات، وتتناول في هذا القسم تحليل المنتج والخدمة الذي تريد أن تقدمه للسوق. رابعا تحليل السوق، وفي هذه الخطوة تبين تحليل لنشاطك وتوضحه، وكذلك تبين من هم المنافسون ومن هم العملاء وما هي الأسواق التي تستهدفها وسوف تخدمها. خامسا الخطة التسويقية، وفي هذه الخطة يجب أن تبين التسويق والأسعار والتوزيع والمبيعات، كذلك الدعاية والإعلان والتنبؤ بالمبيعات المستقبلية. سادسا التحليل المالي، وهناك مكونات أساسية للتحليل المالي هي الميزانية العامة وبيان الدخل، وكذلك جدول تدفق النقد، ثم تحليل التعادل. سابعا نبذة عن الإدارة، وفي هذه الخطوة يجب أن تبين خلفيات القائمين على هذا المشروع، ومن هم المهنيون الذين سيشاركون، والأفراد الذين سوف يترجمون الخطط في تنفيذ مشروعك الريادي.